أهلا بكم، أنا ياسمين وأنتم تستمعون إلى بودكاست أفلا يتفكرون. ولأن الفكرة بداية كل شيء، دعونا نعيد تصميم أفكارنا ونغوص في عوالم جديدة في كل مرة نلتقي فيها. واقف أمام المرآة، ترى شخصا غريبا، رأس كبير وبشرة مجعدة وجسد نحيل، ثم فجأة تجد نفسك في المستشفى تعاني من ضيق التنفس وعدم انضباط دقات قلبك، وتقريرك الطبي يشير إلى أنك مصاب بأمراض القلب والشرايين والسكري. وفي خضم كل هذه الأحداث تذكروا شيئا مهما جدا، أنت لم تتجاوز سن 20. فلماذا يحدث معك كل هذا؟ كيف ستكون مشاعرك تجاه حياتك في تلك اللحظات؟ هل ستكون ساخطا أم راضيا؟ هل ستكون سعيدا أم تعيسا؟ هذه بعض الأحداث التي تحصل مع مرضى البريجيريا أو مرض الشيخوخة المبكرة. وأنا أبحث في موقع تاد عن محاضرة لأشاهدها، وجدت محاضرة لشاب اسمه سام برينس المصاب بمرض بريجيريا. I'm Sam and I just turned 17. لم يتجاوز سن 20 وهو يظهر كشيخ ويتحدث بصعوبة، لكن كلامه ألهمني جدا. أنا لم أختر أن أصاب بهذا المرض، لكن بيدي أن أختار كيف أعيش حياتي، وأنا اخترت أن أكون سعيدا وأن أحقق ما أطمح إليه قبل أن أموت. My answer was simply that I have a very happy life. ما الذي سيطمح إليه شخص كسام؟ صدقوني إن قلت لكم الكثير. كانت فلسفته حول الحياة أن يركز على ما يستطيع فعله وعدم التشتت بين الأحلام والأهداف الغير واقعية. الحياة قصيرة، سواء لسام أو لنا، سواء عشنا 20 سنة أو 60 سنة، لا يهم، لأنها لا تقاس بالعمر بل تقاس بالغنى، غنى التجارب والخبرات والمغامرات التي نمر بها. العبرة من قصة سام هي أنه سعيد رغم كل ما يمر به من مرض، لأن السعادة قرار والعمل على الالتزام به واجب، وهذا لا يعني ألا نحزن حينما يصيبنا شيء ما، لكن لا يجب أن نضعف أمام هذا الشعور، ولنعلم أن هذا الوقت سيمر مهما كان مرا. بعد مشاهدتي لتلك المحاضرة علمت كم نحن محظوظون، لدرجة أنني نسيت كل مشاكلي، وأعلم أنكم ستشعرون بتلك المشاعر. أن تكون محظوظا لا يعني أن تملك قصورا وبيوتا كثيرة ورصيدا في البنك، وربما تملك شركتك الخاصة، مع العلم أن كل ذلك مباح وجميل أيضا وقد جبلت فطرتنا عليه. ولكن ما تعلمته من قصة سام شيء آخر، شيء ضاع منا وسط هذه الحياة السريعة. تعلمت أن المحظوظ هو من لديه روح طيبة تنظر إلى الجانب المشرق مع معرفة ومراعاة الجانب المظلم وتحدي صعوباته. المحظوظ من يملك جسدا سليما وعلاقات ببشر يراعون حالته مهما كانت، يبادلهم الحب والاحترام، وأهم شيء يقفون معه في مواقفه الصعبة كما هو يفعل ذلك أيضا. المحظوظ هو من يفيق كل صباح بأمل جديد متقد الطموح. المحظوظ في نظري هو من يفرح ويسعد بالأشياء البسيطة كضحكة طفل صغير وابتسامة شيخ كبير مار به، من يرى الخير في الكون رغم معرفته بالشر المتربص بالبشر في كل مكان وكل زمان، هو ذلك المحظوظ. حياتنا هنا إلى حين قد ينتهي في أي وقت، وما هذه إلا دار اختبار، فهل سنكون من المحظوظين الذين يقال لهم ادخلوها بسلام؟ وكما يقول مارك توين: ليس هناك وقت، الحياة قصيرة، ليس هناك وقت للخصومات والاعتذارات والانتقام، هناك وقت للحب فقط وللحظة إنجاز التعبير. ولنكن كسام رغم مرضه وصعوبات حياته إلا أنه سعيد. أنا أعلم أن السعادة ليست سهلة، وهي قرار
كأي قرار آخر في حياتنا يتوجب العمل بجد لأجل إنجاحه. Happiness requires maintenance. السعادة تتطلب الصيانة مثل السيارة تماما. حياتنا ومشاعرنا ومواقفنا وأفعالنا أيضا تحتاج إلى صيانة دائمة لكي لا تتعطل، فحينئذ سيكون الثمن كبيرا لإصلاح ما تبقى. كنتم تستمعون إلى بودكاست أفلا يتفكرون.